ويكاند. صباح الخير، مرحبا بكم. هذا الماكس ويكاند معكم انت حتى شي نص نهار كما العاده نحكيو في برشا مواضيع. نقول صباح الخير اتوت ليكيب، نقول صباح الخير لصالح بركه. وي صحويلك. وي شبيك طايح كرسيه هز هاي دقيقه عاد مين انا ماني تشطرت على اليمين نورمالمون، على اليمين فوالا. صباح الخير سالي. بونجور تو الموند. صحويلك. شحويلكم؟ صافا وانتي؟ يس تري بيان. انا في فورمه اليوم. باهر في فورمه قمت بكري، رقدت بكري، ما سهرتش. صحيتك. قمت حطيت غني باهي وتني وسط على الصباح. ça m'a donné une هكا des entrées positives au passé. Des entrées. des ondes. des entrées. Bonjour. بالحق des ondes وجيت في كيف عامل الجو. الحمد لله. خاطر باش راكم انتم عندي برشا ما ريتكمش. امونتي بونجور. صباح الانوار، صباح الخير يسمعوا فينا الكل. ان شاء الله صباحكم زاهي وان شاء الله الويكاند نتاعكم محلاه. واليوم عيد الجمهوريه دونك عيد سعيد للناس الكل. حتى انا زاهي عندي ايامات وانا المود نتاعي زاهي. انا الحق من العباد اللي يحبوا الصيف. حتى انا فوالا دونك صيف وسلاعه ممشي فيها خدمه محلانا محلاها الدنيا الحمد لله تو بيان. الحمد لله يا ربي. نقول صباح الخير للامين زيد. صباح النور الناس الكل، صباح الطاقه الباهيه، تبارك الله عليكم محلاكم معناتها فريمون الشيء يعمل كيف. دونك رباني هكا تولدنا محلانا. شوف يا دكتور ما فماش كيفنا، ما فماش كيفنا. الحمد لله ربي يطيحنا بخير منا. يعيشك امين امين. ادعيوا لي يسمعوا فينا امين. دعوة خير على الصباح. امين مع الدكتور امين. مع الدكتور امين. دونك اليوم السوجي نتاعنا امين باش نحكيو على السامر بادي. اليوم باش نحكيو على السامر بادي وعلاقته بالايماج دو سوا، وعلاقه الايماج دو سوا سورتو بالاستيم دو سوا اللي هو حاجه مختلفه على الكونفيونس. الثقة بالنفس، الاعتداد بالنفس حاجة مختلفة. تنحكيو اون ديتاي اون غرو باش نحاولوا نفهموا اليوم علاش ناس كيما باغ اكزومبل داليدا ويتني هيوستن رغم كل الكونفيونس اللي عندهم والشهرة والمال علاش وصلوا ينتحروا. ولا كيفاش عباد كمان وصالح لمال حلا حليله جوكم احلى جو. وجونا احلى جو الحمد لله. ديما جونا احلى جو. صالح اللي ما نجمش نحكيو معك انت. اليوم باش نحكيو على حاجه اسمها لو بور هازار، لو بيركين، لو ساك بيركين. لو ساك بيركين فوالا دونك سي ان هازار اللي صار كي كريي حاجه قويه برشا في العالم. Dans le monde de la mode, bien sûr, أنا مش نحكي على سبور ولا حاجة، كيما نحكي راني فاهم روحي ونحكي على المود نتاعي. دونك باش نحكيو على لو بيركين. اي فوز الي تسمعوا يعني تسمعوا الحكايه سمح لها. باهي دونك هذا السوجي نتاع صالح. وامن اليوم انا باش نحكي على موضوع يخص النساء والرجال الكل. فما اشاعه تقول، هي مش اشاعه باش النساء ياسر ينقرزوا. انا توا باش نقول لكم علاش نساء توانسه ينقرزوا على رجالهم. لقيت السبب. فما اسباب مش هكاك، هما تولدوا رباني يحبوا يتكنجين معناها. فما علاش حاجه تخلي المراه التونسيه اللي معرسه براجل تونسي تقنقر. النجم نقول حاجه نحكي كان عن سي على توانسه خاطر رجالي نقرزوا راه الرجال التونسي هذا. اي لا المره الجايه جماعه جاي نحكيو على تقنقين الرجال التوانسه اللي هو الحق ما يتحملش. انا نعرف واحد راهو نقريز وقنقين تو نا با ايدي. نقول صباح الخير للمخرج نتاعنا كوجا توت ليكيب. دونك وي ام في كوجا تبسيمه بسملنا. ما تغشش كوجا، ما تغشش اليوم. في فما شكون قنقن عليها. شكون المراه اللي تقنقنوني في شي فهم. دونك نحب بيان سور نتمنى عيد مبروك لتوانسه الكل. دونك اليوم 25 جويلية 2020 تحية تونس الذكرى 63 لعيد الجمهورية اللي تم فيها إلغاء نظام بيات وإعلان النظام الجمهوري عام 57. يا تونس تارارارارا يا تونس تارارارارا حلوة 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 تونس. تحية تونس. دونك عام 57 عام ونص بعد إعلان الاستقلال وتكليف لحبيب بورقيبة رئيس الجمهورية الأولى. دونك كما تعرفوا زادا في الماكس ويكاند سنسنيكم بالربح. والجمعة الأخرى بدينا اون اكسيون ما نعرفش كنت تتفكرها صالح. ربحنا ويكاند dans un hôtel 5 étoiles. دونك كما تعرفوا كما حتى أنا نتفكرها. انت ما كنتش حاضر سبت لي بالحق ما نتفكرش. دونك كما سمعتوا السبت اللي فات ولات عندنا فقره جديده في الماكس ويكاند اسمها هاي صيف توا مع شيل وراديو اي اف ام. لاكسيون هذه متواصله حتى نهار السبت 29 اوت على خاطر صيف السنه. شيل الدار الحرفاء الكل وتهدي لهم
un week-end en pension complète dans un hôtel 5 étoiles للعائلة الكل وإلا للأصحاب كانكم ماشيين جروب نتاع أصحاب le plein de carburant V-Power و un check lubrifiant للكهرباء. donc l'action هذه باش تصير في les stations Shell donc sortie sud المروج غرومبيليا وإلا سيدي خليفة. donc كما قلت لكم كل نهار سبت نعطيكم الرونديفو اللي تكونوا موجودين فيه باش غاديكا تنجموا واحد فيكم بيان سور العائلة السعيدة ولا لو جروب دامي يربح الكادو هذايا. donc الرونديفو اليوم باش يكون في السورتي سود المروج وين غاديكا باش تلقاو ليكيب اي اف ام. دونك الجو هذايا ساهل برشا ما فماش حتى سؤال ما فما حتى يعني حتى كونديسيون صعيبه. حاجه وحيده لازم تكون فوقكم الفليجه نتاعكم على خاطر ديريكتومون مي ستاسيون شيل باش تمشيو للوتيل. دونك فليجه فيسا وتشدوا ثنيه غاديكا كما قلت لكم باش تلقاو توت ليكيب دي اف ام. بعد شويه ناخذوا زميلنا دونك بالتليفون ونختاروه كما اخترنا صالح الجمعه الاخرى. نختاروا العائله تتفرجوا فيها معنا اون لايف بعد شويه وفوالا وحظ سعيد للناس الكل. ومع الشيل كالعاده حضر الفليجه جيب الفاميليا ويجا حبيت كامل. دونك احنا مازلنا معاكم حتى شي نص نهار وفما برشا ربح مازال في الماك دي ويكاند. دونك بعد شويه نعطيو الكلمه لامنه توا فاصل صغرون ونرجعوا لكم. لو ماك دو ويكاند. صباح النور ومرحبا بكم الناس الكل من جديد معنا في لو ماك دو ويكاند. نحكي في برشا مواضيع كالعاده. بعد شويه باش نحكي مع عبد الستار عميمو على الكيف. بعد شويه صالح باش يحكي لنا على لساك بركين. وبعد شويه امين دونك باش يحكي لنا على السمر بادي والعقد اللي نجم يجيو يخلفهم. اما توا امنه بالجامعه باش تحكي لنا على المراه التونسيه علاش تقنقن على راجلها. اما قبل تقنقين عندك العاده دي برومو باش تحكي لنا عليهم. فاتال لا بوتي ريفيلي. باش نحكي لكم قبل برومو. مشيت امبارح فاتال وديكوفيرت لقيت رايا ما عادش كنعرفوها انا نتبع في رايا نحبها برشا رايا اللي هي انستغراموز elle fait la couverture du magazine نتاع فاتال. ياسر صراحه ياسر محلاها وياسر مزيانه حتى ما عادش كنشوفوا في الواحد شو الانتيريور موجوده. الحق سي جوست مانيفيك على خاطر بور اون فوا ماهيش شكل مانكان ولا يا بنتي طايحت على مانكان وعلى لي زاكتريس اللي نراو فيهم في لي زافيش. انا كي نراو في الواحد ما تخيلهاش رايا ديجا ça fait très starlet ça fait très واحد c'est vraiment يعطيها صحه خاطر pour une influenceuse c'est pas évident. اي انا دونك الحق بيج اب على خاطر معناها تحب ميم سي هي بروحها وفما معناها عباد لاهين بها الى اخره لكن الغاست بنيه تونسيه نشوفوها كومون elle évolue وكل فاس لا كوف جو تروف كو سي بيان وياسر محلاها ومزيانها. دونك بيج اب فاتال اي جون بروفيت بيكو حكيت عليها. دونك اللي حب هكا فوالا انت قاعده نشوفها ماشي حاجه من الداخل كي مانتيريس. فوالا كل شيء يعني نتفرج نشوف لهم اللي قصدي كوم برودوي. سينو احنا ما حكيناش على الباك. مبروك ننجحوا في الباك الكل. والعباد اللي حبوا يمشيوا فما برومو في فاتال اسمها برومو باك تمشيوا تلوجوا البلاصه مكتوب عليها باك 2020 عندكم 20% على اللي موجود. تاع نمشي 20% سور لي برودوي مكتوب عليهم برومو باك. الف مبروك. نمشيو خاوله نمشيو. عندك شكون في الباك؟ نحن. دونك هذوما كانوا لي برومو مع امنه. فاتال لا بوتي ريفيلي. دونك نتعديو معك انت امنه في ان سوجي اللي نتصور برشا ناس باش يتفاعلوا معنا اي سورتو دونك نذكر بالباج فيسبوك نتاعنا راديو اي اف ام تنجموا تخليو زاد انتوما الاقتراحات نتاعكم شنو تتصوروا تحليلكم للحكايه هذه. بيان سور بحذنا الدكتور امين ينجم هو زاد باش يقول لنا شويه يعطينا الفكره يعطينا سون بوين دو فيو. اما توا خلينا نشوفوا امنه خاطر هي زاد سالت وكما نذكروا بيناتنا بوينتين اكزاكتومون في بيناتنا بوينتين. سا ماغازين اللي امنه تسال فيه تعطي فيه ماغازين فيمينان كولابوراتيف يحكي على المراه التونسيه. فوالا دونك تسالهم وهما يجاوبوها وهكاك تاخذ الافكار والكلام تاع الناس الكل ومن بعد تعملهم دون ان ارتيكل والا دون اون روبريك معنا في راديو اي اف ام. نعطيك الكلمه امنه. بيناتنا يا سيدي بن سيدي باش نحكي لكم على موضوع يهم الكوبل التونسي اللي الراجل اللي يقعد نقن انا مرتي كنقانه في انا مرتي تفدد عاملين كونكور شكون اللي مرته تنقرص اكثر. لان تو باش نفسر لكم باغ ا بلس بي علاش المراه التونسيه تنقرص. اولا حاجه كان انت تحب مرتك ما تمرجكش مش لازم الحاجه تعاودها لك 50,000 مره. كي تقول لك بالله مثلا جيب حاجه في يدك مش لازم تقولها لك من تبع ومن بعد كل شيء. دونك كانت عاودت لك 50,000 مره سيكو غلطتك انت مش غلطتها. المراه كي تحط الطيب الفطور مثلا وسي سايد يدخل كوجينه ويراها الفطور محطوط يمشي يعمل ساندويتش هذا معناها يبرر انها المراه تتغشش وتقنقن ولا
على خاطر المراه التونسيه راهي طيب ماهيش سايمه جير وهي الشيف عبوده الطيب وتبدا كل زينه الطيب تدخل شيف عبوده داليا عبوده. ايش قلت انا؟ عبوده باهي اللي باش يكون بحثنا بعد شويه واللي اليوم باش يعطينا بارونتيز لي زاستيس نتاع العيد الكبير. في الكوجينه كيف عادي جدا في الكوبل التونسي المراه تحط الطاوله وطيب ماكله بنينه وتبدا عامله جو وتبدا هي مازالت في الكوجينه وسي سايد يدخل ياكل من كل شيء ياكل بالمغرفه من كل شيء ويخرج. هذا معناها يبرر انها تقنقن عليه ولا ما يبررش صالح؟ وي يبرر. وفما حاجه نسال الراجل التونسي يسمع فيا خويا انت كي تاكل يا اخي انت انسان ولا ديناصور؟ سؤال على خاطر التونسي كي ياكل الفتفات نتاع الخبز يعمل هكا بارتو. داير المراه بالعمل سمات قطوستها فتفاته من الفتفات الموجود في الكوجينه. اللي بعده حاجه ما فهمتهاش عند الراجل التونسي كي نحي حوايجه سي سيد يا اخي عادي يرميهم في القاعه. هل هذا يبرر انك تنقرز عليه ولا ما تنقرزش؟ يا كوجا حوايجك في القاعه ولا مش في القاعه؟ لا مش أقل. وسامحني يا اخي فما نظريه تقول اللي المراه تحب تعدي نهارها الراجل يمشي وهي تمشي وراه وتهز في الحاجات. ما فما نظريه تونسيه تقول لا وخاصه الكلاست يا اخي شنو غلبت الكلاست عندكم الرجال؟ المقطعين ولا الاستيكهم شرول اللي يندثروا في الدار ينحي كلسيته في العتبه البولو نتاع الباب والكلسيته يطيشها في الكوجينه مثلا. اللي سلكتها على خاطر كانوا منقوبين اختي دونك فوالا كوجا ابارامون في الميكرو الرجل المثالي اللي منظم كوجا. وبيت البانو خويا العزيز انت حرك باش ترد بيت البانو كيما المسبح الاولمبي هذه حريه شخصيه. ما يا خويا مد الخيشه واستلم بعد نورمال معناها المراه بعد ما نظفت كوجينتها وريقت تدخل تلقى البيت البانو في الحاله هذيك ما عندهاش الحق باش انا تقول له علاش عملت هكا خاطر يولي اسمه دقنقين. وسامحني ليفي نتاع السال دو بان الاحساس نورمال تو كي تجي باش تحك سنيك وانت امراه قايمه في الصباح ولا باش تغسل وجهها تلقى ليفيي كله بك اللافابو بالوحده تاع رازوار تاع الموس والدونتيفيس والعالم. هل هذا البقايا الكل البقايا الكل الخ حاله عاديه نتاع امراه تتغشش ولا مش حاله عاديه؟ ولو فرضنا ان قبلنا نظريه المراه يلزمها الطيب تتلهي بالتنظيف في الدار في الحاله هذه يلزم ندخلوا في ستيريوتيب ويلزم الراجل يكون مينيموم بريكولور. يا خويا قرر انت تحب انت قديم تحب روحك بريكولور وتوحد ولا تحب روحك ما تعمل شيء. محال الرجال اللي دا حاجه تقعد مكسره بالعام ما يمسهاش في بالك صليح انت ما والحوايج اللي يلزمهم ينتشروا في الدار الكل. تعرف شنو يفكرني الراجل فما الحكايه القصه نتاع الانسال غريتيل اللي باش ما يضيعوش يمشيوا يطيشوا في هكاك راجل في الدار يمشي وكل مره باش ما يضيعش ولا مراه مجعوله يلزمها تلم ويلزمها كي ليلى ما تبدا هكا زين تبدا تلم وتعمل هكا نحبك عزيزي محلاك عزيزي ليلى ما نحبك عزيزي سينو تتسمى امراه قنقينه. وشنو غلبت البلاكارات زاد مالها فما يلزم واحد حد يحل بلاكارات عمره ما يسكروا. هذا الكل راني مش كلامي هذا انا سالت راهو نحكي الاف كومنتات وديما يرجعوا يحل البلاكار وكيما تقولش ما نعرفش عنده بليزير ياخذ المريولي في الوسط هكا ولا سوا يعمل هكا زفرن ولا حوايج تندثر في القاعه وبكل زينيتيود يخلي الخزانه محلوله ويمشي ويخزر المرتو كالخزره هذيك الساحه نتاع ما تنقرسش عليا. عادي مرات تنقرس ولا ما تنقرسش به خاطر هو الراجل اون فيت اللي ما يعرفش شنو هو شنو معناها مراه تخمل ووقت التخميل في الدار. وفما هذه عندنا حاجه معروفه كمشكل في تونس المراه كي تبدا جهدها طايح وظهرها طاب من الخيشه والسطل خاطر باش تنظف الدار تعمل تصب الماء بدك تعمل الخيشه الاولى بدك تعمل الجافيل بالكورونا بدك تعمل الخيشه بك اللي يعمل الريحه وهي تبدا القاعه مازالت كي نظافت شنو يصير؟ هو يدخل يدخل صباطو اسكو تنكرز من بعد ولا ما تنكرزش يا خالد؟ بيان سور تنكرز بيان سور. انا مع المراه انا ديما مع المراه. وحكايه جديده نتاع الرجال هذه جديده تبدا هي باش تحضر روحها العرس هو هيا كملتش نهار راح هاني باش نخدم الكرهبه هيا ما فهمتش معناها يبداو معرسين عندهم 10 ولا 20 سنه ولتو ما فهمي لازمها اكثر من درج باش تحضر روحها معناها حاجه نتاع مش نقرز عليه فاتيت ريحه. اسمع اللي هوني حسيت لك وجه اختص شويه انا كونسيرني شويه سامحني هو وين تسالوا كلجا على حكايه انا نعرف وسي الراجل يلزم كل يوم نقولوا له خرج الزبله في يدك يلزم نقولوها مرتين يلزم اختي حتى الذبانه الاولى والثانيه حتى يجيبوا عائله كامله من القرى الذبانيه وكان عندهم صغار سيدا تقول شي عمليه انتقاميه كي تخلي له صغارك كي تخلي صغارك في دار تروح تلقى كوري. ما فهمتش علاش هو كي يخرج للدار يدخل يلقى الدار ريحتها بنينه ومخمله والمراه كي تدخل الدار لازمها تلقى كوري وتقول له يعيشك خاطرك خديت الصغار سينو تولي تتسمى تنقرس.
والحاجه الاخرى تو كي بداو كوبل متفاهمين تفاهمنا مش الولاد ما ياكلوش الحلوى ما ياكلوش الشوكولاته ما ياكلوش يا اخي يلزم كي هي مش هوني ياكلوا الحلوى والشوكولاته والشيبس والجلاس ناقص كان يعملوا سيجارو مع سي سيد وكي تعمل له ملاحظه شنو يقول خليهم شبيك تقنقن باش نكمل بصنعه جديده عند الرجال انت اخرج هاني وصلت يبدا هو مازال في بيروه ما خرجش وهي ضربه ساعه تحت الشمس تستنى وهو الو فينك يزي بلا مرج ماني قلت لك هاني وصلت التليفون الثاني اسمع كان طلبتني راني مش نعلق عليك وباش نوفى باخر حاجه كتبته سلمى قالت انا راجلي منظم ويرحم والدين امه في الحكايه هذه واذا يا نساء اللي متغشين ربي ولادكم باش يكونوا رجال نساها ما تكنكنش عليهم. Très bien, merci beaucoup Emna. Donc نشوفوا أمين donc دكتورنا شنو رايك؟ كلامها صحيح مي كيما نقولوا احنا بالتونسي الملام بعد القضاء بدعة وراجلك على ما تسنسو وولدك على ما تربيه معناتها انت كيفاش تقعد المرأة تريحها كل شيء سي با كوم سا ريت الامور هذه الكل ديجا حتى بارابور للرجال ديجا لو فيت الفاز اللي يكون ديما يستنى في مرته كي باش تخرج ولا كي يكونوا خارجين يبدا ديما يزرب فيها هذاك سي سامبل راهو الفو ديما فيكسي 1 اور وتتفاهموا على باز اللي من الصباح راكم التسعه ودرج خارجين ساكو 9 ودرج هذا كون شي كان مرات ولا معرسه بك انت مع الرجال الانسان معرسين بالرجال الاخرين حق حتى كي يتفاهموا تصورهم حاولوا كل شيء وسا نا با مارشي الفو تو سامبلومون الفو كيما نقولوا انستالي سي زابيتود لا والامور الاخرين الكل راهم تاع المراه معناتها انت تحكي توا امنه سي معناتها سي كوم سي اللي هي حاجه كيما نقولوا معناتها امبوزي اللي المراه لازم هي تخمل وتقضي وتمسح وتعمل وتلهي بالاولاد لا سوني با فغي معناتها الامور هذه يتفاهموا فيها من قبل العرس معناتها من البيريود دو فيونساي فما ان كونترا مورال يتعمل اللي فوالا معناتها هما لي ريسبونسابيلتي نتاعك واول العرس معناتها سيل تو بلي افيك ان طون دو خاطر كي يبداو في صحفه العسل من الاول بدا فما الحب مازال متاجج يبداو الزوز ابيزي الراجل يقبل والمراه تقبل قبل ما يدخلوا في جوجمنت الصغار وما ترك الحياه وكل دونك من الاول من اول العرس بكلمه باهيه كلمه حلوه سيل تو بلي حوايجك سيل تو بلي كذا ويتفاهموا معناتها الفو اتر انتيليجون بارابور حق ورسم بلي تيمونياج اللي سمعتهم جربوا سيل تو بلي وجربوا واحد وقت بعد كانوا نمشيو نحوسوا وجربوا كل شيء دونك من الاول انت تقول امينه من الاول دونك من الاول لازم يتفاهموا دونك احنا مازلنا معكم حتى شي نص نهار عرسوا بامين يا جماعه لا امين سي بون امين سي سامحني مرت امين دونك مازال الربح موجود معنا في الماك دي ويكاند نذكركم اللي فما برشا دي جو تابعونا من توا حتى نص نهار دونك عندي ان اوتر جو ليكم انتوما دونك سي في سنه لا مارك ماتزارو ميلانو تحبكم تلبسوا على مود وتكونوا شيك الناس الكل هكا علاش وديتكم دي برومو هبال على كل 2 ارتيكل اشتي الثالث بلاش دونك لي برومو موجودين في لي بوين دو فونت ماتزارو ميلانو الكل يعني صفاقس العوينة المروش 4 وفي تونس مع ماتزارو ميلانو البس تونسي وعيش طلياني ومش هكا برك ربح مع ماتزارو ميلانو مازال متواصل حتكشي نهار الخميس دونك قبل العيد باش تربحوا معنا ان شيك كادو بقيمة 100 دينار دونك تدخلوا على الباج فيسبوك راديو اي اف ام تو سامبلومون دونك لو جو ساهل برشا يلزمكم تدخلوا على الباج وتجاوبوا على السؤال اذا وين موجودين لي بوين دو فونت ماتزارو ميلانو اما زيدا يلزمكم تحطوا جيم على الباج نتاع ماتزارو ميلانو ماتزارو تكتبوها MAZARO ماتزارو ميلانو وزيدا جيم على لاباج راديو اي اف ام وتجاوبوا على السؤال ماذا بيكم ويلزمكم تجاوبوا بكل فضل على الفيديو على البوبليكاسيون اللي باش تلقاوها على الباج نتاع فيسبوك راديو اي اف ام دونك باش تلقاو هكا موجود شارك واربح معنا 1000 دينار 100 دينار دونك غاديكا السؤال تجاوبوا على السؤال غاديكا مش في حتى بوبليكاسيون اخرى باش نجموا تدخلوا في الجو وتبعثوا نمرو تليفونكم زاده باغ ميساج بريفي على الباج نتاع راديو اي اف ام دونك الاجابه كما قلت لكم تتحط تحت البوبليكاسيون واذا انت من لي كليون فيديل نتاع ماتزارو ميلانو تنجموا تشاركوا في التيراج او سور اللي باش يصير زاده ليله العيد وتربحوا ان كادو قيمته 1000 دينار وما عليك كان تستحفظ بالتيكي كاس دونك تجاوبوا على سؤال نتاع اليوم شوما لي بوين دو فونت نتاع ماتزارو ميلانو على الباج راديو اي اف ام وبعد شويه ناخذوا سير انتين سعيد الحظ ولا سعيده الحظ اللي باش تربح لو بون داشا قيمته 100 دينار مازلنا معاكم حتى شي نص نهار وتا باش نعطيو الكلمه الامين اللي باش يحكي لنا على سمر بادي
صباح النور ومرحبا بكم من جديد معنا في الماك دي كانت. قبل ما نعطي الكلمه الامين نحب نشارك نحب نبارك بيان سور اللي خذاو الباك الكل اللي باشلي الكل والعائلاتهم. الف مبروك. الناس كنا عارفه عندك باك في العائله؟ زغرت لك انا. عندك باك في العائله ولا شكون عنده باك؟ انا ما عنديش باك حتى حد. دونك الف مبروك للناجحين الكل. بون كونتينياسيون وفي الشوا سورتو نتاع لي زيتود يونيفرسيتير خاطر سنه مازالت طويله. دونك برافو للناس الكل على خاطر سنه بالحق عام استثنائي. دونك الف مبروك. قاعدين تسمعوا في المبروك هذا ليكم انتوما. دونك وبعد ما ولادنا نجحوا في الباك وفرحوا جا الوقت اللي لازمنا نكرموهم بالربح ونفرحوهم. دونك شارك في لو جو كونكور اقوى زغريته. عندك اقوى زغريته؟ كوجا زغرته لي زولي رابحه نتاعنا امنه فرونشمون تبارك الله عليك. دونك مع دايلين بمناسبه الريزولتا نتاع الباك اطلب اي اف ام. دونك الريبوندور اي اف ام على 71 194 194 71 194 194 وانزل على النجمه وسجل اطول زغريته. دونك امنه ماذا بيك 171 194 194 نجمه تسجل اطول زغريته انا حق نحايلو واربح 500 دينار من اهداء دايلين. دونك هذولي زغريتا بيان ميريتي دايا. وبيان سور ما نحبش ننسى اللي تاعو بيان سور كونترول سيسيون كونترول نقول لهم سيسيون دو كونترول بون كوراج وما خاصة اللي سنين حق فوالا وما تفقدوش الامل. دونك مازال عندكم فرصه اخرى. وحتى لي ريفوزي زاد نحب نقول لكم سي با لا فان دو موند كيما قلنا عام استثنائي. سيتي با ايفيدون سني بك الشهر نتاع الكونفينمون. مش الناس الكل عندها نفس لي كونديسيون. مش الناس الكل عندها اكسي انترنت. مش الناس الكل نجم تركز وتقرا. فما اللي ما خسر حتى نهار وفما اللي ما نجمش. لا لبرشا ظروف يعني. معناها شوفوا الناس اللي ناجحين اوتور دو فول الكل راهم مش كلهم نجحوا في الباك من اول مره ولا جابوا دي سوبر موين. معناها مازال السنه قدامكم. اضحكوا للدنيا وان شاء الله مربوحه ان شاء الله يا ربي. نقعدوا متفائلين. طب ما نعرفش كيفاش نجموا نقعدوا متفائلين معك امين ولا لا. لو بوت باش نقعدوا متفائلين وجوستومون بالنسبه لجماعه الباك نقول لهم اللي راهو معناتها كيما نقولوا لو بلوز امبورطون ريست افونيغ. راهو الباك ماهوش حاجه ديفينيتيف. حاجه هامه صحيح خطوه هامه اما راهو اللي بعد الباك يكون انكور اهم. دونك امين نذكر بالسوجي نتاعنا اللي هو السمر بادي وتاثيره علينا ليماج دو سوا والاستيم دو سوا. فوالا الصوره الذاتيه والاعتداد بالنفس والعقد اللي نجم يخلفها. توتافي فوالا. دونك معك انت امين شنو البادي سمر ساعه خلينا نعرفوا ديجا هو لو كور دو ليتي. دونك هو لو كور دو ليتي. دونك جوستومون هو ما تفهم ياسر ناس توا عندنا في مجتمعنا احنا توا الحالي اللي الناس يعطيو ياسر قيمه للجسم نتاع الصيف للمظهر. اون غرو هو مثلا خاطر في الصيف يظهر فما فرق هو ما بين انه انسان يكون معناتها يعتني بجسمه يعتني بجسمه لهدف كما نقولوا صحي بور اون هيجين دو في باش يكون هو عنده جسم معناتها كما نقولوا رياضي اون بون سونتي. وما بين شخص يعتني بجسمه جوست باش الناس تراه بدنه وجسد نتاعو مزيان. هذاك غادي الفرق. نحكي في الكا هذا بانه الشخص يعتني بروحه. انه الشخص ياكل سان. انه الشخص يكون رياضي. انه يكون هكا يحب صحته كله هذاك باهي. اما انه الشخص يعملوا جوست pour le summer body justement ان التسميه نتاع السامر بادي لو فيت انه الانسان معناتها يعمل يخدم بدنه جوست pour la plage pour aller sur la plage éventer pour se montrer يعني جوست للبحر جوست للبحر هذاك سي مالسان. معناتها هذاك اش معناتها هذاك يعني تو في علم النفس يعني ان الانسان صورته في عين روحه ياخذها وقيمته في عين روحه ياخذها ابارتيغ من نظره العباد ليه. اي سا سي مالسان. هذاك دليل انه فما خلل في الاستيم دو سوا. دونك باش نصلحوها العمليه هذه لازم نخدموا على الاستيم دو سوا اللي هو يختلف على الثقه في النفس. الاستيم دو سوا هو الاعتداد بالنفس وحب الذات اللي هو معناتها ماهوش هو بيدو الثقه في النفس. كيفاه الثقه في النفس باش نفسروها هو لو فيت انه الانسان يكون عنده دي كومبيتونس مهارات ويلاغيف انه يستعملهم في حياته. كما قلت توا صالح انسان يجب يكون عنده ثقه في نفسه باهيه خاطر هو عنده موهبه اللي هو سيتان معناتها ستيليست معناتها ولا معناتها مش عارف باش تعرف روحك صالح برشا
برشا حاجات صلاح ستيليست عالمي كيف معناتها كل واحد عنده مواهب نتاعو عنده لي كومبيتونس اللي يعرف يحطهم معناتها كما نقولوا يخدم بهم باش هو يكتسب الثقه هذيك حاجه معناتها حاجه تجي من لي كومبيتونس اما ليستيم دو سوا اللي انديبوندون معناتها الاعتداد بالنفس هو ماهوش مربوط باللي كومبيتونس نتاعنا بالمهارات نتاعنا هو صورتنا نظرتنا الصوره الذاتيه نتاعنا كيفاش احنا نغزروا لرواحنا et ça c'est très important انه نظره الانسان لذاته تكون نظره سويه نظره فيها تصالح فيها رضا فيها سلام داخلي دونك مانتنون كيفاش نجموا نوصلوا لها معناتها كيفاش توا نعطيكم دي استيوس حاجات لازم انتم تتفطنوا لهم تفيقوا بهم باش تنجموا جوستومون تكون عندكم ان استيم دو سوا معناتها اعتداد بالنفس الحاجه الاولى انه الانسان يكون ساعه منتبه للي بزوان نتاعو سكون ابل لا كولون فيرتوز معناتها الكولون نتاع لازم يكون صادق مع روحه ويكون يعرف شنو القيم نتاعو لي فالور كي نحكيو على لي فالور راهو سا بو توشي معناتها لو فيت اللي انت ما تكونش تعيش باش ترضي القيم نتاع الاخرين تعيش لنفسك تعيش لذاتك سا سي تري امبورطون انك انت حياتك ما تعيشهاش لغيرك معناتها ما تكونش تعمل تخدم في خدمه ولا تبيع على ليماج سوسيال كو تو مونتر تو لو في بور ساتيسفير الاخر على حساب ذاتك معناتها انه العبد ياخذ بالخاطر هذيك حاجه مش خايبه اما انه العبد كي ياخذ بالخاطر تكون على حساب راحته النفسيه على حساب سلامه الداخلي وقتها تولي خايبه وهي لا ديفيرونس دونك لو بوين الاول انه العبد يكون صادق مع نفسه انه يكون يعرف شنو هما لي بوزوان نتاعو والقيم نتاعو الحاجات اللي تغذيه واللي تخليه يكون اليني مع ذاته هذا سي لو بروميير بوين لازم كل انسان يخدم عليها تعيش حياتك لنفسك ما تعيشش حياتك باش ترضي غيرك السمر بادي ما يتعملش في السمر ما يتعملش كان في الصيف الجسد نتاع الصيف يتعمل تخدم عليه عام كامل لذاتك لصحتك لثقتك في نفسك لفرحتك بروحك ليك انت قبل كل شيء اما نجم زاده باش عباد يخدموا عليه على خاطر الصيف عام كامل ولا عامين اما على خاطر جوستومون على خاطر الصيف انه يكون بورسنتاج صغير اون اي دي هيومان اي اون ا توس ان بتيت ايغو اما يكون كو على خاطر الصيف وتكون انا قاعد نركز تو على الوعي الباز نتاع اش عندك في مخك كان انت تخدم كان خاطر العباد تحب العباد تراك بصوره باهيه سا سي مالسان اما كي تبدا فما كونكورونس كي تبدا فما لانفلونس نتاع فوالا السوشيال ميديا لي ريزو سوسيو التلفزه دونك كيفاش نجم ان ادوليسون مثلا يتخطى حكي كمان هكا اللي هو فاسيلمون انفلونسابل توا خاوله ريت الناس اللي يخلطوا يكون عندهم معناتها سامر بادي كما نقولوا حاجه باهيه هذيك سافا اما تو نحكيو على ياسر دي كا بلان دو كا نتاع شباب جوستومون ادوليسون اللي سوا ما عندهمش لي مويان لي كونديسيون ولا لو كونتكست بور الي دي سال دو سبور باش يمشيو قاعات رياضه باش يترينيو كونفونابلمون دونك هذاك جوستومون كيفاش يتخطاو اللي قاعد نقول فيه انا تو لازم معناتها تكون صورتك لروحك تخدم عليها لازم اول حاجه تكون صادق مع روحك تكون راضي قانع بروحك معناتها فما حاله رضاء بالنفس معناتها سيغتان مومون في الدنيا هذه لازم الشخص يقعد مع روحه ويشوف شنو الحاجات اللي مقلقينه كان ينجم يخدم عليهم يبدلهم يركز تفكيره ومجهوده على انه يخدم على نفسه كان هو حاجات ما ينجمش يبدلهم يولي يركز تفكيره على انه يقبل ويتصالح مع روحه وهذه الخطوه الثانيه في الاستيم دو سوا قلنا الخطوه الاولى معناتها الحاجه الاولى اللي هي انه الشخص يكون صادق مع نفسه الخطوه الثانيه انه يكون متصالح مع ذاته فمعناتها سي تري امبورطون انه الانسان يشوف شنو الحاجات اللي يجب يحسنهم في روحه يحسنهم لمصلحته الحاجه باهيه سينو يتصالح مع ذاته سا سي تري امبورطون باهي دونك نكملوا الحاجه الثالثه بالنسبه للشباب للشباب اللي عندهم عقد ولا معقدين كو سوا من سامر بادي احنا خذيناه كوم اكزومبل بويسك لو كونتكست تاع الصيف والكل مي بصفه عامه ركز على خطابك الداخلي سي تري امبورطون انه الشباب كي يبداو قاعدين مع رواحهم الانسان بصفه عامه راهو كي يلقى روحه معناتها عنده اون سورت دو ماليز معناتها لو ماليز اش معناتها ماليز كي نحكيو فيها علميا دو مانيير سامبليفي باش الناس الكل يفهموا اي سنتيمون نتاع ستريس نتاع قلق نتاع غش راهو هذاك c'est une hormone qui est sécrétée في البدن الهرمون شنو اللي يخليها سيكريتي معناتها تخرج في البدن هو المخ دونك هما افكارنا دونك ديك تحسوا رواحكم متقلقين من حكايه اقعدوا مع رواحكم ركزوا على خطابكم الداخلي يقولوا احنا تو فاش قاعدين نحكيو مع رواحنا شنو هو قاعد يدور في مخنا شنو هما لي شيما مونتو سي تري امبورطون اون فوا تلقى الفكره إنه فات تلقاها الفكرة حاول ركز عليها وقول الفكرة هذه أسكو أنا نجم نحسن فيها أسكو في مصلحتي نحسن دونك نحسن ونخدم عليها ونولي نركز تفكيري في إني نحسن في الحل ما عادش في المشكل
ما تساس كون ابل بوزيتيف مايند سيت، عقليه ايجابيه. كان حاجه ما نجمش نبدل فيها حاجه متى هذاك جو سوي كوم سا، كو سوا بدني عندي مورفولوجي معينه، كو سوا في الطبيعه، في مهاراتي، في اي حاجه، اوتوماتيكمون وقتها اون دوا ابروندر ا لاشي بريز et à s'accepter tel qu'on est sur tous les plans. Ça c'est très important. الحاجه الثالثه تو pour l'estime de soi، الحاجه الثالثه انه هو الرابعه بلوتو. دونك قلنا الاولى انك تكون صادق مع روحك، الثانيه انك تكون تتصالح مع روحك، الثالثه تركز على خطابك الداخلي، الرابعه انك انت تعرف مواهبك. مع اساس كون ابل هذيك حاجه من الحاجات اللي نخدمها في البيلون دو كومبيتونس، معناتها في الكوتشينغ فيغ ان بيلون دو كومبيتونس. معناتها لازم توا اللي طون ان المجتمع نتاعنا نفهموا اللي راهو الذكاء انواع. فما 8 انواع نتاع الذكاء، مش كان القويين في المات وفي الفيزيك كان هما الباهين. فما الذكاء نتاع الكرياتيفيتي كيما توا صالح كان دو كرياتيف اللي هي من احسن من اقوى انواع الذكاء. خاطر اتر كرياتيف معناتها انك انت تو اريف ا انيبي، انك انت تسكت الضوضاء الخارجيه وتخرج حاجه من روحك تخرج، اللي هي ماهيش حاجه سهله ا فيغ. سي تري امبورطون. فما الذكاء كيما نقولوا الانتيليجونس اريثميتيك اي لوجيك، فما لينغويستيك تو كيما خوله الذكاء العبد يعرف يحكي، يعرف كيفاش يخاطب العباد. سا سي اون انتيليجونس كي تري فورت. فما الذكاء لازم نفهم قاعده كيفاش يقولوا هم لي زون تاع لي زون بوزيتيف. صالح من الاقوى الذكاء وين تبارك الله، وامنا على القلع حاجه تاع بالطبيعه. امنا الذكاء هذاك الانتيليجونس on n'a pas خوله on n'a pas un seul type d'intelligence. امنا عندها سكون ابل الانتيليجونس بتاتر لانتيري انترا بيرسونيل، معناتها انها تفهم الاخر، تعمل مع الاخر، تحس من قاعده نشوف. فهمت الي امباتيك. سا اوسي سي تري امبورطون. دونك il est temps de comprendre اللي مش كان غار حتى السيد المخرج خالك وين اكثر دور عمل ما نعرفوش المخرج كم يفو. دونك il faut comprendre ça. دونك نكمل مثلا نقطتين اخرين، دو ديرني بوين اللي هما لازم نتعلموا كيفاش نعتنيوا بانفسنا جوستومون، مثلا بدننا وصحتنا ونشربوا الماء ونتلهوا بماكلتنا الكل، مش كان للصيف مي بصفه عامه العام كامل، ومش بهدف ان نستحفظوا على بدننا وعلى لي زورغان نتاعنا. وحاجه اخيره نتصالحوا مع انفسنا، مع الحياه ومع الاخر ومع الماضي. خاطر كي نكونوا اون كونفلي مع الماضي هذاك تخلينا دون لو ريغري في القلق وساس كي في لا ديبرسيون. كي نكونوا ياسر متقلقين على المستقبل ندخلوا في الانكزايتي. الانكزايتي هي لونكسيتي اللي هي حاجه التوتر، حاجه ياسر خايبه وتضر ياسر سامه للبدن. يلزم بوكو دو ريكول ويلزم جو بونس اكسبيريونس في الحياه، زاد شويه تجربه. ما نجمش واحد صغير يكون عنده الخب بالطبيعه. سي بوركوا فما دي لايف كوش، سي بوركوا مثلا الناس نجموا يمشيو دي لايف كوش دي بسيكولوج باش ياخذوا المهارات هذو. باهي. دونك ذكر انت امين سعيد، دكتور في علوم التربيه، متخصص في علوم النفس. ميرسي امين. صالح ان فيت اللي قالوا الدكتور برسك نعيش فيه هذا الكل مع لي مانكان. خاطر في الفورماسيون تاعنا ما يجيونا بليزيور انتر بارونتيز. فوالا هكا عرفت حاجه. صالح هي فورماتور دو مانكان. قلت له مثلا سكو جو في دير اوجوردي حاجه باش تهم ياسر اللي اكزاكتومون. والله الكلام يقول فيه كله صحيح. وديما نخدموا قبل ما نقول قبل او من اول ما يجيونا نقول لهم راهو اتر مانكان راهو يفو ساكسبتي قبل كل شيء. خاطرك انت باش تكون بريسك ان امباسادور اون ايماج، اي كان ليماج هذيك باش تعديها لو ميساج يلباس غلط راهو تكون فما مشكله. دونك سي تري امبورطون دو ترافايي سور سوا قبل كل شيي. بعديك تيجي الخارجي الكل يجي اوتوماتيكمون كي انت تبدا قبل روحك. تري بيان. امنه تضيف حاجه؟ انا حق ما فقدته المهم انها هو توا ما فقدته خاطر في الصيف العباد عندها اكثر وقت، هاو كانش تلهي شويه بروحها. معناها فما برشا عباد زاده في الصيف يتلهوا بروحهم خاطر يفهموا رواحهم. لكن صحيح معناها كي تبدا عندك ثقه في نفسك وتبدا متصالح مع ماضيك ومتصالح مع روحك تولي عبد اخر. بعدها هذه سورتو لو بوان نتاع انسان يتصالح مع روحه ومع الماضي ياسر مهمه. خاطر فما ناس تعدي حياتها ما تتصالحش لا مع يعني ما تكونش صعيب ياسر مع روحك. هذا هو يعني اقبل روحك كما انت واخدم. متى حاجتي هو كي نقولوا عقليه ايجابيه ايش معناتها؟ معناتها تكون انت ديجا تعرف تقيم شنو من النقاط اللي تنجم تخدم عليهم وهذا بيك تخدم عليهم. هذوك تخدم عليهم تجتهد. معناتها مش عبد يبرك ويقول سي بون نتصالح مع روحي، لا بين العبد يجتهد ويتطور في نفسه. مي اون ميم طون الحاجات اللي ما نجموش نبدلوهم في رواحنا لا الفو لي اكسبتي، الفو يدخل دون لاشي بريز. تري بيان. ميرسي بوكو امين، يعطيك الصحه. تنجموا تتفاعلوا معنا بيان سور على الباج فيسبوك نتاعنا راديو اي اف ام، تخليوا اسئله الامين الامنه للناس اللي تحبوا لي كرونيكور الكل. تا نعطيو الكلمه لصالح اللي باش يحكي لنا على لو ساك بيركين. Le Mac du week-end.
مرحبا بكم من جديد معنا في المكدي كان نزلنا معكم حتى شي نص نهار بعد شويه على الساعه 6 عميمو باش يحكي لنا على الكيف بعد شويه بيان سور باش ناخذوا لي غانيون ما تنساوش اللي اليوم الجو نتاعنا ميشيل حياة صيف توا باش يكون في السورتي سود المروج زميلنا راجح اللي سور بلاس غاديكا دونك اللي تلقاو ايكيب اف ام شو بحذاها صليح اي عندنا توا فاشن كود شنو قلت لي مش لازم تحطوا الجينجل هاي جينجل فاشن كود. ماني انا ريتك لاهي قعدت نحكي لا مانيش لي زيدوا نقصوا زيدوا ردوها دقيقة فما عام 1984 فما ساك اسمه بيركين تقال كيف عقلك نزل على ما زلت باش نحكي المعلومة بارك الله فيك على ايدي مساس تحكي اكثر من دارجين فما جان بيركين تعرفوها جان بيركين اي مرت غانسبور شارل نعرف كان هو هي وهو اي سي اون شانتوز انجليز اي دونك راكبة في الطيارة عام 84 من تحت سيرج بيقول سيرج غانسبور وبنتها شارلوت ولو بعضهم عندهم برشا صغار هو عنده برشا صغار وهي عندها برشا صغار هي عندها صغار من مارياج ولاد طالعة في الطيارة جولي ستوار دامور يا مستمعي يا فام راهم هما اليوم قرروا باش يحكيوا على الروبريك نتاعي دونك على شارلوت غانسبور على لو دويان على سيرج غانسبور على شارل ازنافور الكلهم لموهم مانيش باش نحكيوا على ساك جيت المغني المفضل نتاعي اللي هو سيرج غانسبور ما تحبنيش فوالا عندك الحق تحب نعديو الاخبار بعد نرجع يظهر لي خير يلا صالحة الوغ عام 1984 خالتك جين بيركين طالعه في الطياره طاح قربج نتاعها من الساك وكل شيء وهي في يدها وقتها عندها بنتها لو دويون لو فوالا دونك تفرد ساكها وبالظهر لو جنتلمان اللي كان وراها في الصف هو جون لوي دوما لو بريزيدون دو لا ميزون ارميس دورو نرجعوا لارميس دونك اللي تري جنتلمان هزلها الدباش كل شيء قال لها مدام يعني يفو ميتر الدباش نتاعك يعني القربج هذا في ساك تتسكر وهو سيتي elle avait un agenda Hermès وقتها دونك قالت له كي ارميس ولاو يعملوا دي ساك فيهم سلسله وكل طن واحد هي قالتها بنيتها قال لها مدام جو سوي مسيو ارميس دونك بعد شهر باختصار بعد شهر وصل لها ساك باسمها conçu pour elle اسمه c'est le keep all c'est un sac اللي تحط فيه كل شيء بيبرونات تحط قربج المرأة تحط فيه القربج اللي تبدا اون فواياج كيما نقولوا نحن كاشميزير فوالا دونك الساك هذاك جاي بعد شهر باسمها هي شهر بعد شهر وانا عندي 6 سنين نستنى فوالا والساك هذايا خوله باش نمشيو في لي بوين تري امبورطون الساك هذايا من اغلى سيكان موجودين في العالم لو بيركين على خاطر ميم الي الساك هذايا يقاوموه بالذهب تالمون غالي تالمون عنده امباكت قوي على الاخر وخذا يعني في الكوميونيكاسيون صارت عليه شوشره كبيره على الاخر دونك ولا يتقاوم بالذهب بغيف عام 1900 باش نعطيكم الدات صحيحه باش ما نغلطوش يعني تكتب باسمها وتخل يعني الساك هذايا لو بيركين جان بيركين لو ساك بيركين بيركين حاسيلو في عام باش نعطيكم الدات الصحيحه سامحوني يظهر لي en 2014 يعني توا يتسمى الحكايه ميساج نقولوا في الالف anyway تنحى الاسم هذايا نتاعها علاش على خاطر لا ميزون ارميس طلعوا لو ساك بيركين هيمالايا هذايا اللي هو صارت عليه شوشره كبيره وهي الا ديسيدي باش تنحي ال سو روتير من الحكايه هذايا خاطر لا بروتيكسيون دي انيمو تعرفوا اللي لي ساك دو لوكس يتقادوا سوا دو بو دو ليزار دو كروكوديل دو سيربون دو تروش اكسترا يعني حياة الحيوان موجودة في الحكايه ذا وخطر على البلانيت واللي صاير دونك فوالا دونك هي قررت اللي كم هو يتقاد بو دو كروكوديل تري رار قررت باش تنسحب اسمها ما يبداش مع فوالا يعني ما فماش اون اسوسياسيون فوالا داكوردو دونك كانت خساره كبيره للميزون ارميس اللي هي تجبد اسمها وعلاش ما عوضوهش
حاجه اخرى ما توا طلعت لا مود فيجان نتاع الكوير اما في الاعوام اللي فاتوا ما كانتش موجوده يعني الكوير الاصطناعي ما كانش موجود يعني كان سوا فو كوير اللي هو حاجه تشيب على الاخر سيميلي كوير اي سيميلي كوير واللي شطر توانسه اللي عندهم لي زيرميس et les Chanel وكل دوك يقول لك c'est un vrai ou c'est pas un vrai خاطر il coûte vraiment une fortune et c'est pas donné à tout le monde et c'est un monde de luxe et on sait très bien que le monde de luxe راهو مش على خاطرك انت شاريه ساك شانيل ولا ساك إرميس تتسمى انت bourgeoise ولا luxueuse ولا خاطر le luxe le monde de luxe c'est un état يعني c'est un état d'esprit voilà donc du coup فهمتوا comment il procède donc هي جبدت اسمها باش مالغري اللي هذاك سالوي كوتي اوسي هي اون فورتون راهو خاطر كل ساك يتباع كل واحد عندها فيه بورسنتاج بيان سور دونك parmi هي فما بيكام فيكتوريا بيكام qui collectionne encore les sacs Birkin وفما une asiatique اللي عندها تقريبا في دارها 2000 نوع من ساك بيركين واو donc imagine l'impact de ce sac dans le monde de la mode et la maison Hermès donc depuis que هي انسحبت le Birkin طاح le poids نتاعو voilà faut dire اللي زاد هي كبرت donc انا بلو النوتوريتي اللي كانت عندها قبل اي والساك هذاك اللي لو تو بروميير ساك qui a été fait هي هزت قدمته aux enchères وعاونت بيه la fameuse catastrophe اللي صارت نتاع التسونامي في اليابان donc pour te dire le poids نتاع الساك يعني شرمل voilà انا جون روتيان كمان عندك 3 دقائق استنى عندك 3 دقائق ثقتينا عبي لي ثقتينا قبيله فضحني عندك ثقتين كم تولي من حقي باكليش عندك حقك هوا عندك ثقتين كاملين تفضل يا سيدي زيد لو ساك هيمالايا سومو 3080 les 380,000 $. واو دار مش ديار فوالا يعني افهم انت ساك هذايا علاش وهي ابخي تو تخلت على اسمها الاسوسياسيون داسوسياسيون كهوي قداش كهو قداش تبارك الله من لي زاني قد قلت بديت لي زاني قداش ملي بديت لي 84 ما عنديش برشا 84 ما عنديش برشا يعني احترم الناس اللي تولدوا قبل 84 لا يعني مش كيما الساكيلي اللي هو اقدم من وي مي زاد كيلي سي كيلي سي غراس كيلي فرق اي كوميم هما ce sont les deux sacs من اغلى ما فما في العالم لا شانيل ولا فيراغامو ولا مش امنا قبل كل ما تحكي على ساك تجيبو هكاك تجيبوها مش تحكي على يظل يلزمك تلم رجال تونس الكل بشهريتهم الكلهم باش تخلط وبشهرية كوجا بيان سور ودخلت على البيغ البي ار هكا ان شاء الله يا صالح انا جون روتيان اللي هذا بيركين عرضة إرميس في الطياره بعد شهر جاها الساك وانا عرستك في دار زينب صاحبتي بعد 10 سنين ربت عرسي تاع ملوحه عن جميع الخياطه بريسيزيمون يا جميله رانا كل ميسيون نحكيو عليك فينك يا جميله جيب لنا الروبه العرس عرست وصغار جبتهم والروبه مازالت عندي يا جميله يديك جيب لنا الروبه نستناو فيها العالم كيفاش صالح دكتور الحمد لله خلاص باش تاخذ عليه الريليف خاطر الشيخ اللي ريقي صحيح الخير شيف صديقي الشيف داليا عبوده شانيل وانا باش نحكي على حتى هو في الماكله اما جاي فارغه يا ودي انت باش نحكي على علوش العيد اليوم انت عندك اقوى سوجي انا نقول لك اليوم إرميس وشانيل اللي يكونوا على اليمين انت باش طايحه اليوم الشيف علوش العيد راه ولا سيني راه في اسماء الخياليه اليوم باش نحكيو على لي زاستيس نتاع العيد معك انت الشيف دونك بعد شويه ما توا نعطيو الكلمه للنشره الجويه والاخبار